الا. وبقاو معنا حتى الاخير ديال الفيديو. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اقض حاجتي واجبر خاطري جبرا يتعجب له أهل السماء والأرض، جبرا يليق بكرمك ورحمتك. إلهي أنر بصيرتي واشرح صدري وبشرني بما أنتظره منك، فأنت خير المبشرين. اللهم حسبي أنك ربي تعلم سري وعلانيتي، فتقبل معذرتي وقض لي حاجتي. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير نملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة، بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. الاخوان دابا غادي نمشيو ان شاء الله ناكلو الدجاجات. وواحد المعلومة هي بالنسبة للماكله ديال الدجاج، دابا راه الصيف خص ديما الدجاج ياكل بكري، هاجي على 7 الاخوان غادي نمشيو ناكلوه. هو الاول نغسلو هاد البلاوات هادو اللي هنا، راه هما المشاكل هادو، نغسلو حتى واحد شوية صافي نمشيو دابا عند الدجاجات الاخرين ان شاء الله. هادشي اللي كاين. واليوم ان شاء الله بنكملو الجميع، هذا نهار اخر نكملو الجميع ان شاء الله ديال سميتو هذاك هاد الحصاد، هاد الغمار هذا اللي محصود. اليوم عندنا الشعير، دابا نبارطاجيه معكم ان شاء الله الاخوان. وهادشي اللي كاين، وبقاو معنا حتى الاخير ديال الفيديو. ما تنساش واحد ال like، شي متابعه الا ما كنتش متابعنا، شي commentaire زوين ان شاء الله. هادشي اللي كاين. اللهم بارك. اللي شاف شي حاجة يسمي الله تعالى الاخوان، ما شاء الله. وصلنا للقمح. دابا نمشيو هي هاد الجهة مع الشعير نخليو القمح مع الشعير. تيكمل الشعير وشي مع القمح. هادشي اللي كاين ان شاء الله. هذيك راه كانت جامدة، داكشي علاش درنا هذيك القسمة هكاك. اخوان المهم جا العشية، كما شفتوا معنا في سميتو اليوم بارطاجينا معكم لقطات ديال سميتو ديال الجميع ديال الحصاد وهذاك الشيء. ودابا ان شاء الله غادي ناكلوا النعيجات. الصباح بارطاجينا معكم الدجيجات، دابا راه غادي ناكلوا النعيجات. هاد البليصه عندهم مقرب العشي شوية، ولكن لا اله الا الله. غادي نعطيهم دابا ياكلوا يتبينا ونخيخيله. امي راه كاينه حداهم، ونجيو لهم شوية الشعير فوق هذيك التبينه والنخيخيله ان شاء الله تعالى. هادشي اللي كاين، نمشيو ان شاء الله نشوفوا شغلنا ان شاء الله. دابا هادشي تتعمد انه نبارطاجي معكم، بامكاني نبارطاجي معكم الحصاد وهادشي هذا، ولكن خصني نبارطاجي هادشي باش تنبين للناس بانه هادشي هذا روتيني يوميا. عندك بتوكل بتشرب بتورد، هادشي ديما. هادشي نعجة انا كذا بتداوي هكذا، عاد تزيد هذوك الاعمال الاخرى تاع بتحصاد بتحرات بتدرس بتحشر في الصاب بتجيب هكذا. هادشي اللي كان الاخوان. المهم كما قلت لكم بارطاجينا معكم الصباح الدجاج، دابا النعاج، باش ما يكونش باش ما يكونش التكرار في الفيديو وما يكونش الملل. هادشي اللي كاين، تبعوا معنا ان شاء الله، نعطيهم النخيخيله والتبينه. هنا الاخوان نسيت ما صورت النعاس تياكلوا التبان من الخاله، وما صورت حتى الشعير اللي حطيت لهم، واللي تصورتهم من بعد ما زدتهم واحد شوية ديال الفصه. هادشي اللي كاين الاخوان. المهم كان هذا هو الفيديو. لو وصلتي حتى لهاد اللقطة هادي ما تنساش واحد اللايك، شي متابعه للقناة، وشي تعليق الا كان شي تعقيب على شي حاجة ولا. هادشي اللي كاين الاخوان، والسلام عليكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله تعالى.